بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بحضراتكم جميعا. من حوالي 10 أيام كده تقريبا، يعني بعد ما البيدون بقى رئيس بالهلبوطة كده في أمريكا. طلع علينا تصريح كده إن في عضوين في مجلس النواب الأمريكي. حضراتكم عارفين إن الكونجرس الأمريكي بيتكون من مجلسين: مجلس النواب اللي بيعمل القوانين، ومجلس الشيوخ اللي بيصادق عليها أو يرفضها. عضوين في مجلس النواب اللي هم بيعملوا القوانين اسمهم دون باير وتوم مالونسكي. قرروا ان هم طلعوا بيان كده بينهم وبين نفسهم، قاعدين فاضيين، فطلعوا بيان قالوا ان احنا هنعمل احنا الاتنين لجنة نسميها لجنة متابعة حقوق الانسان في مصر، ونشوف ايه التجاوزات اللي بتحصل لحقوق الانسان في مصر، ونتابعها ونبلغها للإدارة الجديدة اللي هي إدارة إيه؟ بايدون. خليكم فاكرين اسمه كويس. طيب، تعالوا كده نشوف إيه اللي خلى الاتنين دول صحيوا من النوم وعملوا الموضوع ده. هنلاقي إيه؟ إن في واحد فيهم مش بعيد عن الموضوع ده، مش بعيد عنه، مش إن هو ناشط في حقوق الإنسان لا لا، ده إطلاقا. بس هو راجل رجله رايحة جاية على قطر وعلى قناة الجزيرة، وضيف شبه دائم في برامج قناة الجزيرة لما بيجوا يتكلموا عن يا عيني تنظيم الخوان الإرهابي ومصر الوحشة بتعمل فيه إيه. وهو توم مالونسكي ده راجل أصله من بولندا، اتولد وعاش في بولندا فترة، وبعدين أهله هاجروا أمريكا، واشتغل بقى، يعني درس في أمريكا واشتغل ودخل وزارة الخارجية، وفضل في المناصب في وزارة الخارجية لغاية ما بقى مساعد وزير خارجية من عدة سنوات، وبعدين رشح نفسه في انتخابات ونجح. الراجل زي ما قلت لحضراتكم ضيف دائم على نشرات قناة الجزيرة، وعلى الجزيرة مصر والجزيرة مباشر، والكلام الخايب ده بقى بتاع ايه؟ حدوتة سوسو ابن حمد. اوكي، الشيخ سوسو ابن حمد. توم مالونسكي ده بقول لحضراتكم في سنة 2018 في صحيفة أمريكية اسمها نيو جيرسي جلوب كتبت عنه مقال كبير جدا. قالت إن الراجل ده بيمول تمويل كامل من قناة الجزيرة عشان ينقل وجهة نظر قطر للمجتمع الأمريكي، ويلمع صورة قطر. لأن كان فاكرين حضراتكم كان في كلام كتير وفي تحقيقات في عهد الرئيس ترامب عن إن قطر بتمول الإرهاب، وبيحققوا في الموضوع ده وكده. فالراجل ده كان من أهم أفراد فريق العمل اللي بيلمع صورة قطر، ويحاول يقول لهم لا لا لا، مش دي قطر اللي انتوا فاكرينها، لا، بتاع الإرهاب دي مش قطر، دي اللي جنب بتاع الإرهاب دي قطر اللي جنب البحرين، لكن القطر اللي انتوا بتتكلموا عليها دي اللي جنب السعودية، دي واحدة ثانية خالص. المهم الراجل ده زي ما قلت حضراتكم واضح انه حملاته الانتخابية عشان يفضل في المنصب ده ويكمل ممولة بالكامل من قطر. وحضراتكم طبعا شفتوا قد ايه الانتخابات مكلفة في أمريكا، وقد إيه الناس بتحتاج المرشحين، حتى بما فيهم المرشح الرئاسي بايدون، بيحتاجوا لفلوس، والفلوس دي اللي بيدفعها ما بيدفعهاش لوجه الله، بيدفعها كرش، وهديك حاجة دلوقتي عشان انت لما توصل في المكان الفلاني تردها لي بالطريقة اللي انا هقول لك عليها. زي ما شفتوا كده بايدون جاله يمكن 12-15 بليون دولار دفعهم في الانتخابات عشان يزوروا ويدفعوا رواتب للناس اللي بيعدوا الأصوات، وأغلبهم للأسف كانوا من الأمريكيين من الأصول الأفريقية، ونزلت في شيكات في رواتبهم، وكان كل ده موجود في محاضر التحقيقات والكلام بتاع تزوير الانتخابات. ده واحد منهم. طيب الراجل التاني بقى اسمه ايه؟ الراجل التاني اسمه دون باير. دون باير ده برضو راجل إيطالي، اتولد في إيطاليا وعاش في كام سنة، وبعدين اتنقل لأمريكا عشان مع أهله واشتغل وكده. دون باير ده بقى ملوش دعوة بالسياسة خالص، ده راجل طول عمره بتاع بيزنس. يعني أبوه كان عنده أجانس عربيات، وبعدين هو واخوه لما ابوهم تعب اشتروا الاجانس ده من ابوهم وكبروه كده. هم في البيزنس ده بتاع العربيات، يعني عندهم ايه زي ما تقولوا ايه توكيل سيارات كده. فده ملوش
لا في حقوق انسان ولا في مش حقوق انسان ولا ليه في العمل الدبلوماسي اصلا، ده كل شغله فلوس وبس. وطبعا واضح ان وصل له برضه ان قطر سخية وبتدفع كويس وكده، والظاهر ان الراجل عنده ازمة مالية في شركته، فقال لك طب ما فيش مانع يعني ان حد ينجدني ب50 ولا 100 مليون دولار، اقوم بيهم الوكالة تاني على رجليها، او اوسعها او اخد لها توكيل حد تاني، يمكن الماركات اللي عنده مش ماشية فعايز يعمل لها. فالراجل ايه عمل؟ هو والاخ التاني مالونسكي، آه، يعني واحد اصله ايطالي وواحد اصله بولندي، والنعم والله بصراحة يعني اتنين والنعم يعني، ريا وسكينة. فعملوا الموضوع ده، اللجنة دي اللي هتتابع ايه اخبار مصر. طبعا حضراتكم عارفين ان الكونجرس بمجلسينه بيسيطر عليه حاليا الجمهوريين، ودي عصابة كبيرة جدا. اهبلهم بيدون اللي انتوا شايفينه ده، بيدون ده هو بالظبط نفس فكرة محمد مرسي. جابوا واحد كده خرونج، انا اسف يعني خرونج، حطوه عشان هو يقولوا له اعمل كذا وسوي كذا، لكن بيدون ده ملوش اي فكره في اي حاجه. واقسم لكم بالله لو خرج بالليل من البيت الابيض يتمشى ما هيعرف يرجع تاني. ويمكن حضراتكم شفتوا ان مراته على طول بتجره من ايده، لانه بيبقى واقف يقول كلمتين بيتمسح خالص الذاكره اللي عنده بتتمسح خالص، وما يبقاش عارف يروح في اي اتجاه. عشان كده تلاقي ايده مراته على طول شداه زي العيل الصغير. ويمكن دي بعض الجرايد كتبت عنها. فالكونجرس والحكومة الأمريكية دلوقتي بيسيطر عليها طبعا الديمقراطيين، وهم عصابة كلها سرقة وفساد ومحسوبية. وطبعا الغرفة أو المجلس اللي بينتموا ليه العضوين اللي قرروا إن هم يشوفوا موضوع مصر ده بترأسه نانسي بيلوسي. نانسي بيلوسي دي اللي هي رئيسة مجلس النواب الأمريكي. زي ما حضراتكم عارفينها، يمكن شفتوها كده اللي كانت بتقطع الخطبة ورا ترامب قبل كده، خطبة حالة الاتحاد الأمريكي اللي إن شاء الله هيتفشكل قريب بخروج تكساس ويتبعها بقى ولايات تانية. نانسي بلوسي دي من كبار اللصوص. الست دي بتاخد $250,000 في السنة راتب، ثروتها $120 مليون. معرفش في أمريكا يمكن ما عندهمش جهاز من أين لك هذا أو المدعي العام الاشتراكي، بس هي شيء مثير للسخرية إن واحدة مرتبها $250,000 في السنة عندها ثروتها $120 مليون. المهم، فنانسي بلوسي دي برضو معروفة إن هي يعني خط كبير من الناس بتوع البيزنس الكبير، هي وجوزها. ويمكن لأن طبعا الصحافة هناك في أمريكا كلها بايظة وكلها مرتشية وكلها يملكها الديمقراطيين، فمحدش بيكتب عن بلاوي الناس دي. بس هو في شهر 7 السنة اللي فاتت، شهر يوليو 2020، بعد تحقيقات لمدة سنتين من الضرائب الأمريكية، راحت الضرائب الأمريكية وضعت إيديها على عندها هي معمل تكرير النبيت. يعني انتوا عارفين حضراتكم هي من كاليفورنيا، وكاليفورنيا دي مزرعة أمريكا، فيها كل الخضار والفاكهة الممتاز اللي في أمريكا أغلبه في كاليفورنيا، لأن هي جوها دافي ومفيش برد عندهم. فعندهم بتجود عندهم زراعة العنب وبيعملوا منه النبيت. فهي عندها معمل لتكرير النبيت. فالضرائب بعد تحقيقات لمدة سنتين في شهر 7 السنة اللي فاتت 2020، يوليو 2020، راحت صدرت المعمل بتاعها، وصدرت فيلا كبيرة جدا هي تملكها أيضا، وصدرت يخت كبير. طبعا محدش كتب عنها غير يو اس اي توداي. يو اس اي توداي دي جريدة كبيرة، هي برضو الديمقراطيين سيطروا عليها، ولكن كتبتها كسبق صحفي، ومحدش لا نقل عنها ولا كرر هذا الكلام أبدا تاني. فالسيدة بيلوسي اللي بترأس الأخين مالونسكي وباير اللي هيشوفوا حقوق الإنسان في مصر، دي برضو خط فاكرين حضراتكم خط الصعيد يعني؟ أو مين اللي كان مشهور عندنا بالإجرام؟ يعني ناس كده مشهورة بالإجرام وبالسرقة وكده، احنا المجرمين دايما نسميهم الخط، نسبة لخط الصعيد اللي كان القاتل بتاع زمان ده، ولو انه ما كانش ليه في السرقة ولا كده، كان بيقتل بس. لكن دي التلاتة دول يعني بينتموا لنفس المدرسة اللي دلوقتي بتسيطر على أمريكا، وهي مدرسة الديمقراطيين اللصوص. أنا عايز أقول بس حاجة، أنا بس وريت لحضراتكم
مين اللي هيتكلموا عن حقوق الإنسان، يعني خلفيتهم إيه وجايين منين ومرجعيتهم إيه وزمامهم شكلها إيه. مش هتكلم على حقوق الإنسان دلوقتي في مصر وأمريكا، دي هعمل لها حلقة خاصة جدا وبحضر لها بقالي فترة عشان تشوفوا بس إن موضوع حقوق الإنسان ده موضوع لبانة بتقولها أمريكا والاتحاد الأوروبي، لأن ما عندهمش حاجة يعملوها. كانوا بيقولوها دايما اللبانه دي للصين، وبعدين الصين لما اديتهم على بوزهم كلهم وقالت لهم اوعوا حد فيكم بعد كده يقول لي حقوق الانسان، اتخرسوا خالص. وبعدين حولوها بقى على الدول ايه اللي مش على مزاجهم قوي، اوقات يجيبوها على مصر واوقات يجيبوها على السعوديه مثلا. المهم، فانا هرجع تاني في بوست لوحده على حقوق الانسان في مصر وامريكا. انا عايز بس اقول لكم حاجه اخيره قبل ما نخلص، ان الاثنين اعضاء الكونجرس دون باير وتوم مالونسكي، الاثنين دول اعضاء في حاجه اسمها اللجنه المصريه الامريكيه للحريه والعداله. بصوا حضراتكم الاسم، اللجنه المصريه الامريكيه للحريه والعداله. اللجنه دي مين عاملها؟ عاملاها البت ايات عرابي، فاكرينها؟ المسجله اداب اللي هي بقت بعد كده ناشطه، والكلب اللي اسمه وليد شراب اللي هو كان رئيس نيابه وبعدين بقى قاضي وطلع بعد كده في تنظيم كده اسمه قضاة من أجل مصر لو تفتكروا. طلع التنظيم ده ساعة مرسي وساعة ربعة والكلام الفارغ ده. فدول عاملين اللجنة المصرية الأمريكية للحرية بصوا الجمال، الحرية والعدالة، نفس حزب الحرية والعدالة اللي هو بتاع الإخوان المسلمين. عاملين بقى اللجنة دي، والبت المسجلة آداب والقاضي الكلب ده، القاضي السابق الكلب ده، هم مع العضوين دول هم عاملين اللجنة دي قال يراقبوا حقوق مصر، حقوق الإنسان في مصر. أنا بس نفسي أقول حاجة، إن يا ريت مصر هي ردت على الموضوع ده، والمجلس النواب عندنا رد عليه وكده، بس الموضوع مش هينام. يعني هو الموضوع طلع من 10 أيام وترد عليه من مصر كويس ونام تاني، بس مش هينام يعني، مش هيختفي، هيطلع لك كل شوية. كل ما يبقى في كلام، كل ما يبقى في كلام على بيع أسلحة لمصر، عن مش عارف إيه لمصر. أنا بس نفسي أقول للرئيس حاجة واحدة قلتها قبل كده، ان موضوع المعونه الامريكيه ده موضوع بايخ وخلاص ملوش لازمه. وزي ما بقول لحضراتكم المعونه الامريكيه دي احنا بنمضمض بيها بقنا يوم واحد الصبح، يعني ما بتكفيش المصريين يمضمضوا بقهم يوم واحد بس في ال 365 يوم في السنه. وموضوع المعونه الامريكيه دي سواء عسكريه او غير عسكريه كانت ملحق لاتفاقيه السلام. فانت لما تيجي تكلمني دلوقتي على جزء من اتفاقيه السلام، يبقى انا من حقي ان اراجع الاتفاقيه بالكامل. لازم ده يكون واضح للرئيس ولوزاره الخارجيه ولكل اللي بيتكلم عن مصر بشكل رسمي. لما تيجي تكلمني عن جزء، يبقى انا من حقي ان اراجع الكل. ان شاء الله هعمل لكم بوست مخصوص على حقوق الانسان في مصر وامريكا، واللي يحب يعرف عن اللجنه المصريه الامريكيه الحرية والعدالة دي المضحكة، يعني شيء يعني الاسم مضحك جدا، يقدر يرجع لبوست أنا كنت عامله في شهر نوفمبر باسم جواسيس بدرجة نشطاء. هيلاقي فيه معلومات كتيرة جدا عن الناس دي، وإلى وجهة نظر قادمة إن شاء الله.